بابا اعطيني مصرات، بدي سجل بنادي رياضة. يعني هلا قال اذا سجلت بنادي رياضة بدك تصير كريستيانو رونالدو يعني مثلا؟ معناته ماني رايح على المدرسة. وليش بالله؟ ليش ما بدك تروح على المدرسة؟ يعني هلا قال اذا رحت على المدرسة بدي صير اينشتاين مثلا؟ I am the one, the way you're.